حدون بسرعة المدرسة، والله ما خلق. هاي المدرسة. اهو لا بسوي مالي خلق، يلا خلينا المدرسة يلا. يا مو الدنيا مطرت والشارع متوسطي، نمشي نروح. تروح انت وحدك المدرسة. هلو هلو، صار ناجوك وما تطلع بالطين. حدوري روح بعدك المدرسة وراح اعطيك الف. يلا روح تلقى هناك. وين؟ بالمعرض. الورا دور يا سيم. أجيبه 5 10 15. أبو قال لي ألف، شو ما ألف. يلا هذا مصرف لك، و5 كروة، وهاي وكل بيها جماعتي براس الزواج. هذا ما طلع بالطين، هذا ما طلع بالطين، أنا اليوم ما طلع، هذا ما طلع بالطين، أنا اليوم ما طلع. أنور أنور، ما لقيت ألف، أخذت 10. يا روحي وين مشتاق لك حبيبي. لو ما أخذ 10,000 ولا هالفضيحة. ولا تنسوا الاشتراك.